اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من وعليك ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم فاغفر الإسلام والمسلمين، اللهم فانصر الإسلام والمسلمين، اللهم فانصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. رب نجني من القوم الظالمين. اللهم إني مغلوب فانتصر. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم اليهود والنصارى والمشركين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق، وأنت خير الفاتحين. وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.